أصدقاء والصديقات، السلام عليكم. يمكن هذه أول مرة إمبراطورية الزمان غادي تبان. معايا با ياسين، هذا الأخ ديالي، هذا خويا، AKA الديب. ديب the wolf. Alright، اليوم غادي نهضروا لكم على اليابان. كما لاحظتوا راه الجو والموسيقى ملائمه، en se basant sur une série، واحد ال série اللي هي الشوغون، اللي هي مؤخرا دايرة واحد الضجة كبيره. بزاف ديال ال reviews خرجوا عليها، classée مزيان في IMDb. كنصحكم تمشيو تشوفوها. هاد ال série هادي اللي كتهضر على اليابان في l'époque médiévale، bon ماشي l'époque médiévale، mais وصلنا ل 1600 ميلادية تقريبا، 1600 ميلاديه. modern age. Voilà، بدينا كنقربوا لل modern age. فذاك الوقت كان المغرب يلاه ربحنا معركة واد المخازن تقريبا واحد 50 سنه. وهذا d'ailleurs راه اليابان، علاش البرتغال مشاو لليابان في هذيك الوقت؟ لانهم كلاو واحد القتلة من عند المغرب. المغرب، donc المغرب كان هو السبب plus ou moins انهم يمشيو شوية يقلبوا على راسهم في جهات اخرين. وتقاسموا هما و les Espagnols les territoires باش ينهيو هذوك les conflits بيناتهم في ال navy بعد داكشي. باش ميبقاش ال brutality بيناتهم، هما يقسموا. Les Espagnols مشاو لجهة ال Caribbean Seas و l'Amérique، والاخرين مشاو مشاو لجهة مشاو لآسيا. اليابان. Alright، وكي جاتك ال série déjà با؟ وا شي حاجة vraiment اللي exceptionnelle، فهمتيني، كيخلاو exceptionnelle كاع. خلاو جالسة exquisite. Alright، شنو اللي كيخلي هاد ال série هادي spéciale على الدرجة exquisite؟ غادي نقول لك اخويا، ال events ديالها very interesting الصراحه، و حتى الطريقة كيفاش historiquement représent اوهم. تخدم داكشي. خدم داكشي مزيان vraiment. L'aspect vestimentaire، اللبس. اللبس. الديكور. هذاك ال main character توروناغا، على حساب ما توروناغا قالوا ساما. توروناغا ساما هو اللي مسؤول على داكشي ديال ال culture، كيفاش غت représenta في ال série. اليابانيه. باش ما تكونش واحد misrepresentation بالنسبة لليابانيين في الشاشات الامريكية والشاشات اللي غادي يتفرجوا داكشي. ما ياخذوش واحد النظرة اللي تكون خايبة على اليابان. داكشي علاش هو كان مسؤول على داكشي ديال اللبس والمسائل الاخرى. D'ailleurs الخوادري ديالي، انا الاخ ديالي راه spécialiste في اليابان، داكشي علاش جبتو اليوم. عزيز عليه ال Japon، عزيز عليه la culture japonaise، ومتبع بزاف les mangas، les animes، داكشي. انا suis pas، انا ما متبعش داكشي بزاف، ولكن انا كنبقى عندي واحد الجانب معرفي متعلق surtout بالديانات ديال اليابان. غادي نجيو لهادشي من بعد. Alors le point الاول اللي هو bien sûr، حنا ما بغيناش ندخلوا في les spoils، ما بغيناش نبداو لا، لا، ما نسبويليو نحتاجوش. بنادم، ما بغيناش نبداو نقولوا لا هادي القصة باختصار هي واحد ال privateer، واحد نقدروا نقولوا قرصان انجليزي جا تمايا باش انه voilà، القرصان كانوا تيدوروا ديال Great Britain، بريطانيا، البرتغال، اسبانيا الى اخره، وكانوا تما déjà تما كاينين البرتغاليين والاسبانيوليين كيحاولوا يدخلوا ال catholicisme، كيحاولوا يديروا واحد النوع ديال les négociations مع القبائل اللي كانت tribes، تما ديال اليابان. وهاد القبائل هادو كانت divisées. غنخلي ياسين يشرح لكم ال concept اللي كان ديك الساعة في ال Japon، يفهمكم اكثر شكون هما les samouraïs، شكون هما les ninjas، qu'est-ce que ça veut dire الشوغون، وهاد المسائل كلها. ترى الله با ياسين. نبداو ندخلوا دابا l'histoire directement. Oui، ندخلوا l'histoire. Alors باش نبداو من الاول، باش تحاولوا تفهموا الشيء كامل من الاول، غادي نرجعوا لواحد ال age اللي كيقولوا ليه prehistorical age. هاد ال age كانت فيه واحد السيطرة من واحد ال clan اللي كانوا من الاولين عايشين تمايا، من ال first settlers، كيقولوا لهم على حساب يامادو. كانت ال period سميتها period يامادو. يامادو period. To be more specific، كانوا ال first imperial family اللي كانوا عايشين تما في Japan. موراها غادي يجي ال clan ديال توروناغا، ال clan ديالهم اللي كاين في الشوغون، هما ال second imperial family اللي هما غادي يدخلوا ال politics. على حسب legends ديالهم، كيف كيقولوا على انهم هما originally des هما descendants des dieux. Oui، c'est pas à part descendants des dieux، هما كيف ما لاحظتي في ال série عندهم واحد la relation مع ال religion ديالهم اللي هي ال bouddhisme، حيت هما كيشوفوا bouddhisme. هما راه فهمتيني، هما راه هذيك هي ال religion ديالهم. المهم هذيك غادي نقول ال religion point، حيت المهم. كاين وقع واحد ال syncrétisme. انا نشرح لك كيفاش. الشينتو، هما راه عندهم ال shintoïsme à la base من شحال هادي. شحال هادي. لا، راه هو ال first، هو اللي كان في اليامادو period، راه هو ديال ال first. ال Japon. من بعد البوذية دخلت في ال sixième siècle. دخلت من طرف تخلطوا. Les Coréens، الكوريين هما اللي دخلوا سميتو. راه شي كيقول لك ال legends على ان ال clan ديال توروناغا اصلو كوري. اصلو من كوريا. C'est pas 100% japonais، كيف ما بزاف ديال les familles من دول اخرى حكموا مملكات اخرين، بحال دابا la Hongrie. حكموا رومانيا لواحد قبل ما تكون رومانيا كانت divided ترانسلفانيا. المهم ما تدخلش في هاد les détails. ترانسلفانيا، فالاكيا الى اخره. راه ال Hungarians هما ال dynasty ديال ال dragon اللي inspiré منهم House of Dragon، ديك المسائل. هما اللي كانوا حاكمين دوك les territoires. كيف ما في ال clan ديال توروناغا كانوا حاكمين، ماشي كانوا حاكمين، en fait كانوا هما اللي دخلوا ال political system مع اليامادو clan. كانوا two imperial families. شنو غادي يطرا من بعد؟ هذيك two imperial families، they will remain and they will divide Japan and واحد وغيطرا واحد اللي غادي ندخلوا في الحقبة ديال سينغوكو، اللي غادي يطرا واحد التفريق ديال بزاف ديال les clans. غيخرجوا بزاف ديال les clans علاش داروا rebellion على ود الشوغل ديال اليامادو. ما بقاوش باغيين داك الطغيان، ما بقاوش باغيين داك ال imperial ruling، ما بقاوش باغيين كيف الديكتاتوريه كيف ما كيسموها العصر الحالي. Alors Japan غادي تولي divided وغيخرجوا منها بزاف ديال غادي يخرجوا منها بزاف ديال les clans اللي غادي ندخلوا تما للسينغ حرب اهليه. غندخلوا حرب اهليه اللي تخاضت المئات السنين. ولكن واحد النقطه، oui. اسمح لي قاطعتك، الساموراي كما كنقول هذا le terme هذا ولا هذا le mot زعما. الساموراي. الاخ ديالي شوية كيهضر naturellement ب l'anglais، انا كندخل الفرنسيه. المهم على قد فهمتكم وعلى قد فهمتنا. زعما les samouraïs كيديروا هذاك واحد الطاقيه، واحد ديال المزارعين. oui، حيت هما كانوا peasants à la base، كانوا مزارعين هما. راه هادشي اللي الا بغيت ندخل ليها مورا غادي توقع الحرب الاهليه. كاينين daimyos، daimyos كي هما ال warlords ولا كيفاش نقولوا chief clan. المهم chief clan، رئيس القبيله. رئيس القبيله. رئيس القبيله. القبيله. الشيخ القبيلة بحال هذاك. الشيخ القبيلة عنده واحد القبيلة فيها واحد العدد ديال ال population. كيفاش غادي يكريي هاد l'armée؟ هاد l'armée كيتكريا، ما كيتكرياش من ال members ديال ال families. دوك ال members ديال ال families، دوك اعضاء العائله، الا كانوا عندهم واحد الخبرة في ال militaire وفي العسكر وفي داكشي ديال ال martial arts وداكشي، كيكونوا generals. الا ما كانوش generals كيكونوا counselors. باش نوضحوا هاد القضية هادي، اللي كيحاربوا بهم كيف ما كنقولوا البيادق في سترونج، هادوك هما الساموراي ولا ال peasants. موراها عاوتاني غادي نوصلوا لواحد الحقبة اخرى اللي غادي الساموراي غادي développa فيها، غيولي عنده واحد ال higher state لا في ال politique لا في بزاف ديال الحوايج، غيولي تا هو يحكم territoire ديالو، يقدر هو تا هو يولي daimyo. ولكن هادشي غادي نمشيو ليه من بعد. Alors كانوا محاربين عاديين، كيحاربوا الشاف القبيلة ديالهم كيف ما كان في بزاف ديال الممالك اخرين. واحد الحاجة اخرى عاوتاني، كانوا تدربوا من طرف سميتو كيفاش كنقول نخبروا نقولوا له هذوك سميتو بالعربيه؟ شكون؟ ال priest ديال سميتو ال priest. الكهنه. الكهنه. الكهنة ديال كهنة المعابد. كانوا عندهم expertise في ال martial arts اللي كانت vraiment exquisite ب l'anglais، كانت vraiment اللي interesting. كانوا هذوك ال monks كيتهايروا من طرف واحد ال daimyo باش يعلموا. واحد النقطه، راه كانوا بوذيين هذوك ال monks. ايوا، كانوا بوذيين، of course. هما اللي كانوا كيعلموا حيت كانوا عندهم des temples باش انهم يدافعوا عليهم. يدافعوا عليهم، كانوا كيتعلموا ال martial arts. راه كاين بزاف ديال ال scrolls، كيف كنقولوا هذوك الوثائق القدام، كيفاش كيولوا les arts. كيتعلموا كيفاش يتحركوا، كيفاش يتضاربوا، بزاف ديال المسائل. Donc هما اللي علموا هذوك. هما اللي علموا ال peasants كيفاش يديروا، كيفاش يدافعوا على و après ولاو ساموراي. ولكن الشرط اللي كان هو انهم خصهم ما بقاوش يكونوا في الشينتو. فهمتي كيفاش؟ يدخلوا البوذيه. يدخلوا البوذيه. هادشي كيفاش غادي تبدا ال bouddhisme تنتشر اكثر من الشينتو في واحد. ايوا، ولكن راه وقع واحد ال plan intéressant. شنو هو؟ هو ان البوذية دخلت وسط الشينتو، والشينتو تا هو دخل وسط البوذيه. كتقدر تمشي لل sanctuaire شينتو وكتلقى فيه واحد ال petit بحال تمرجا. petit temple bouddhiste et vice versa. هاد اللعيبة هادي كتسمى ال syncrétisme، بالفرنسيه تيقولوا لها syncrétisme، ملي جوج ديانات كيقدروا يدخلوا مع بعضياتهم traditions ديالهم، كيتفوزيوناو باش انهم يقدروا يتعايشوا مع بعضياتهم. Ce qui est intéressant، في اليابان كتلقى، فهمتي، واحد يقدر يدير لك مثلا incinération، كيقدر يديروا عملية دفن على الطريقة البوذيه، ولكن كيعيش حياته كيامن ب les kami، كيامن بلي الشينتو، ولكن في الموت ديالو كيتحرق باش كيامنوا ب la réincarnation وداكشي. Donc القضية عندهم مخلطه. مخلطه. المهم ما عليناش، نرجعوا لل martial arts وال samurais وداك الشيء. كانوا كيتدربوا، موراها غادي يبداو يگاينيو ال higher states، زعما غادي يوليو يترقاو عبر غيوليو تما يوليو les grades. Oui، غيبداو يترقاو في les grades، المسائل غادي يقدروا يوليو تا هما des généraux، غيولي من peasants ل généraux اللي شفناها في الحقبة ديال السينغوكو مع the great unifier of Japan، ولكن عمرو كان shogun، اللي هو اودا نوبوناغا من اودا clan اللي كانوا. Settlers. سميتو اودا اودا نوبوناغا. نوبوناغا. نوبوناغا، اودا clan هو الاسم ديالو، اودا clan. اودا clan كانت في اواري اللي جات في الجنوب ديال اليابان، كانوا في واش الجنوب. نقدروا نعتبروا هذا هو اللي بدا plus ou moins هذيك الحملة؟ كانوا بزاف ديال الحملات، ولكن none of them succeeded because حتى واحد ما قدر يوصل لكيوتو في الحملة ديالو، لان ملي كيوتو كتوصل كانت هي العاصمه. بحال كيوتو كانت هي العاصمة القديمه، وكان ديك الساعة اللي وصل لكيوتو راك تقريبا راك وحدتي اكثر من النص. فيها الامبراطور. وحدتي اكثر من النص. كيوتو فيها الامبراطور، هي اللي فيها الامبراطور. الامبراطور ما كانش تما à la base، ماشي كان تما في واحد الوقيته فاش كانت ال imperial، في وقيته ال imperial age، ولكن من تما ما بقاش تما، حيتاش وقعوا بزاف ديال ال invasions قبل السينغوكو. لا، باش نكونوا متفقين، دابا اليابان عندهم امبراطور ولكن دائماً symbolique. إمبراطور. اي عرفتو symbolique. غير هو عنده واحد المكانة مقدسه، ولكن من بعد ملي كيحترموه. ولا le shogunat ولاو les daimyo. Shogunat فكر فيه بحال قلتي هو prime minister، بحال قلتي في الانجليز عندهم prime minister. الوزير الاول. الوزير، بحال قلتي لك. شنو ال shogun. شنو لاحظت راه en se basant sur la série، ملي كتجي تشوف ال série ما كاينش emperor، ما ما كيبانش لك. كيدخلش. ما كيبانش لك ما اصلا. كيدخلش. ما غتشوفو لانه ما حاكمش، لانه عنده symbolic role. ويقدر يكون في كيوتو، يقدر ما يكونش في كيوتو، ما تقدرش تعرف شكون كان تما في ديك الوقيته. واش فهمتي؟ حيتاش راه كانوا بزاف ديال ال invasions اللي منهم ال Mongolian invasions. الامبراطور ما يقدرش يبقى في ال capital، وانت ملي كتعاني من واحد عندك civil war وجاي عندك الكيوتو، ما يمكنش تبقى انت في كيوتو، ما يمكنش امبراطور يبقى تما في كيهزو كيوتو. كيديبلاصا. كيخصو يديبلاصا، حيت الا بقى تما غادي يتعدم ولا غادي يقتلوه ولا غادي يديروا شي حاجة باش الاخر ينصب راسو امبراطور. فهمتي؟ هذا هو ال plan ديال ال invasions. فهمتي؟ دابا ال plan دابا اللي كيوصل لكيوتو العاصمة خدام هو كيدير داك ال invasion وداك ال conquest، بزاف ديال الطرق، بزاف ديال هادشي راه طويل بزاف باش كيوصل تما، كيكون تقريبا واحد اكثر من النص ديال اليابان. ولكن هو عمرو تنصب shogun لانه ما كملش التوحيد ديالها، لانه تعرض للخيانه من طرف واحد les généraux ديالو هذا اودا نوبوناغا. oui، اودا نوبوناغا هذاك كان سميتو هيشاغارا شي حاجه، المهم سميتو vraiment compliqué. هذاك واحد الجنرال كان عنده، كان تلاقى به من واحد ال clan الاخرى اللي كان احتلها فاش يلاه بدا ال invasion ديالو على ولا ال unification ديالو ل Japan. هو صعيب تضبط السميات، c'est oui، difficile. voilà بزاف، ما عليناش. موراها فاش غادي يتعرض للخيانه ما غاديش يتشد ولا غادي يتكابر، غادي يدير seppuku اللي هي واحد ال méthode ديال ال suicide. انت ال belly ديالك كيتحل بالخنجر ولا الكاتانا ولا لا ماشي كاتانا، كاتانا كي كاتانا صغيرة. تسمى الراس، ولكن لا، ولكن هذيك كاتانا صغيرة عندها صغيرة. واحد السمية باليابانيه. صغيرة. عندها واحد السمية ما نسيتها. غادي يدير seppuku في ال temple اللي كان فيه في كيوتو. داك ال temple كان يلاه، ماشي temple en fait، castle، ديك castle كان يلاه بناها في كيوتو، لانه قلعة. باش تشو انت باش توري مثلا ال power ديالك وكذا، كنتي كان اي daimyo ولا اي شي بلاصة في شي قطاع كيبني واحد ال war castle ولا castle هي اللي كتبين لك القوة ديالك والشهامه ديالك، وبنادم تخليه يخاف منك ويحترمك و et cetera. ملي غادي هو يقدم على الانتحار ديالو في ال castle اللي دار في كيوتو من طرف هذاك الجنرال ديالو، الجنرال ديالو قدر يحكم في بلاصتو على الاقل واحد عامين. موراها غادي يجي ال shogun اللي restaura ال shogun، ال système ديال ال shogun اللي هو اللي ال dynasty ديالو راه كاينه في ال série، اللي هو تاتاغاوا اياسو. ياسو. توكوغاوا اياسو. توكوغاوا اياسو. اللي غادي يجي وغادي ينتقم للماستر ديالو انه يمشي كان بحال هكا، ساموراي. يمشي بحال هكا توكوغاوا ياسو. توكوغاوا اياسو هاجيمويا، اللي غادي يسافر من الغرب ديال اليابان لكيوتو باش ينتقم من الماستر ديالو اللي هو اودا نوبوناغا. كيفاش تلاقى توكوغاوا اياسو؟ كيفاش ولا ساموراي؟ خصك تقول ساما صاحبي، ما عندهم ساما ساما. راح راه مات ما عرفتش شحال من عام، كان لا ساما دابا لا والو. ملي توكوغاوا ملي كيموت ما كتبقاش تعيط ليه بالسميه ديال بحال كتقول ليه السي، كيسالي داك البروتوكول ديال لا لا ما الاحترام. كيساليش، لا ما راه كيساليش. كيبقى لا ما الصاد. كيساليش راه اصاحبي. هادشي اللي كنبغيت نقول لك، توروناغا سان ياك؟ توروناغا سان. حتى العيالات كلشي ماريكو ساما، غنجيو لهادشي كامل. انا بغيت باش ما نطولوش بزاف، بغيت نمشي معاك لواحد le point ديال les ninjas. لا، حنا غادي نوصلوا ليه ملي غادي نقول لهم على توكوغاوا اياسو كيفاش، لان حنا كنا كنشرحوا كيفاش من peasants لل samouraï ال higher states. donc من مزارعين من المزارعين المحارب ال higher states. يعني غناخذوا مثال مالين الحكام. غادي ناخذوا الله يعز حنا دابا كناخذوا مثال بهاد ال character غيولي shogun. اللي كان peasant ولا shogun؟ كان مزارع غيولي كان shogun. غيولي shogun. shogun وزير الاول. كان prime minister. صافي، زير على الله. قلنا تلاقى به في première guerre ديالو مع ديك ال clan اللي كانوا جيران ديالو. اودا نوبوناغا قدر يدبر على ال black powder في الحروب ديالو اللي خلاه يبسط فهمتيني القوة ديالو عبر اليابان ويحتل بزاف ديال المناطق، لانه كان عنده black powder اللي باقي حتى واحد ما عنده في ديك بارود. في ديك البارود. هكا البارود. هكا البارود. هو كان very strategic person، فهمتوا كيفاش القضيه؟ كيفاش القضيه؟ ما عليناش. كان واحد الشخص اللي very wise في ال warfares، كان خطير داكشي، تقول بحال كان كيلعب Age of Empires، واخا ديك الساعة ما كانش، كان كيقصر Crusader Kings. الدراري اللي ما قصروش، لا لا، Age of Empires. Empire تاعي. ما قصروا تاعي. ما عليناش. Alors غادي يهجم على هذيك القبيلة بالليل، غيهجم على ال camp ديالهم اللي تما كان عنده هو الفلاح ديالو، سي اياسو. غادي يجيب ليه الراس ديال chieftain clan ديال هذيك القبيلة اللي كان دار معاه في ال camp. من تما غادي يولي ساموراي وغيولي حتى هو عنده واحد النخبة ديال المحاربين ديالو، ولا كيف كنقولوا troops. موراها عاوتاني فاش وصلوا لكيوتو وهو عطاه واحد ال mission باش يديرها في الغرب، يكمل التوحيد ديال الغرب اليابان من الغرب ديال كيوتو بعده المناطق اللي كانوا ما بغاوش يخضعوا لاودا نوبوناغا. تما فين غيتوصل برسالة على ان اودا نوبوناغا راه دار seppuku بسبب الخيانة ديال هذاك الجنرال اللي اضطر باش يحكم عامين. فاش رجع ليه ديك الساعة اياسو تحارب معاه وبالفعل غلبو، وموراها من تما غادي تبدا ال dynasty ديال توكوغاوا اياسو حتى اللي شفناه في ال série ديال حتى وصلنا لل shogun. حتى وصلنا لل shogun 1603. بغيت نمشي لهاد le point ديال les ninjas. Oui، les ninjas ولا كيما كيقولوا shinobi، وهي السمية. shinobi السمية. shinobi السمية الاصلية ديالهم. كانوا كيعيشوا في ال woods. shinobi شنو كتعني؟ shinobi هي زعما السريه، سريه. يعني secrecy. بحال قلتي assassins، الحشاشين. D'accord, ok. ماشي concept هو ديالهم، الحشاشين ديالهم. ديال من؟ شكون اللي دارهم؟ Les shoguns ولا؟ لا، داروهم ال tribes، ال Buddhist tribes اللي كانوا عايشين في الغابات، منعزلين على سميتو. ما بغاوش يخضعوا. ما بغاوش يخضعوا ديك الساعه، ماشي ال shogun. ديك الساعه ما تنصبش ال shogun، اودا نوبوناغا عمرو تنصب shogun، وحنا غادي نوصلوا لهاد القضية هذه. لا، ولكن كان صراع ما بين النينجا و les samouraïs. ما بين ال shinobi، يقول لهم ال shinobi. ال shinobi. ال shinobi وال samouraïs، ولكن في الاخير غلبوهم، لانه اودا نوبوناغا ديك الغابة كلها شعل فيها العافيه. ما تقدرش انت تنفذ اغتيالات في الغابة وانت ما عندكش الشجر، ما عندكش فين غتخبى، ما عندكش فين غتشير. شعل العافية في كل شيء، حتى في القبيله، في كل شيء، ولادهم الصغار. تعصب، عطى ال mission لولدو. ولدو فين ما كيمشي كياكل العصا وكيرجع، كيقتلوا ليه العسكر ديالو، الساموراي ديالو، كلشي صافي. ويتعصب، مشى شعل فيها العافيه، قال لهم شعلوا العافيه. وتما هذاك الشيء علاش تعرض للخيانه من طرف الجنرال ديالو الاخر، لان الجنرال الاخر ديالو كان بوذي، ما عجبوش الحال لان ال Buddhist tribes ما بغاوش يخضعوا عليه، وماساكراهم وعدمهم وشعل لهم العافية في القبيلة ديالهم، حتى لهم temples ديالهم. الاخر ما عجبوش الحال، à certain point اضطر باش يقلب عليه الناعوره ويجي ليه ديك الساعة سي توكوغاوا اياسو. Thank you. اللي كان ساموراي ولا ronin. فاش مات ليه دار ال ronin، وركعت ال ronin هما الساموراي without master. دابا انت ساموراي كيقدس واحد الشخص كيحترمه، ملي كيموت كيولي ronin، وهذا ال ronin هذا عنده task وحده هي ال revenge to his master، حيت هو he believes الا ما دارش ال revenge ال master ديالو ما غادي يرتاحش في قبره ولا في ال afterlife، ولا غادي يبقى ديما. وشكرا اخي ياسين على المداخلة الجميلة ديالك، هاد الشروحات. غنديرو le pont. دابا دزنا من ال ronin ودزنا من الساموراي ودزنا justement من ال bouddhisme اللي هو ديانة مهمة في اليابان. غندوزو للجانب الديني والثقافي ديال هاد الدولة هادي، ولا surtout في هذاك العصر. غادي نحاولوا ما امكن نديرو مقاربة بهذا العصر ديال دابا، حيت حتى دابا راه ولات واحد الحاجة اللي كاينه من بقات داك la culture ديال الساموراي وهادشي، واخ مورا l'empereur ميجي اللي كان هو اللي كان شارك في الحرب العالمية الثانيه. كان ميجي، كان هيروماتسو je crois. المهم ces deux empereurs متابعين اللي شاركوا في الحرب العالمية الاولى والثانيه. موراهم غادي يحيدوا هادشي ديال ال shogunat وهادشي ديال غادي تحيد complètement les samouraïs، هادشي كله غيتحيد، ما يبقاش. منع السيف. Voilà، ولكن غادي يخرجوا واحد الناس غيبداو يديروا هادشي اون غير هما ال yakuza، c'est une mafia. Organisée اللي هي كتمشي ب les mêmes coutumes وب les mêmes traditions وبنفس التقاليد، بنفس les rituels، بنفس الطريقة ديال التنصيب اللي كانوا كيديروا les samouraïs. عندهم les clans ديالهم ب les logos، بالتحية ديال الماستر ديالهم. هادشي كامل باش يحافظوا على ال culture ديالهم. باش يحافظوا على ال culture، en plus de ça باش يضربوا الفلوس من التحت وكذا. Il tire les ficelles. تفرجوا في Tokyo Vice. Tokyo Vice تا هو، Tokyo Vice c'est une série تا هي اللي واحد ال reporter غيخدم في اليابان، هو امريكاني، وغيدخل مع الياكوزا غترون وغيبدا. المهم بلا ما تسبويلي. المهم غيبدا يشوف الاجرام. المهم سمعتي Tokyo Vice، سير تفرج ديال HBO. Donc Tokyo Vice و Shogun، هادو جوج ديال الحوايج un must. الناس اللي باغا تتفرج، باغا تمتع شويه، باغا تجابونيزي راسها، راه مهمين هاد السيريات. Alors كنت باغي نهضر في الديانة اليابانيه. الديانة اليابانية هي ال shintoïsme، او لا pour faire court، شينتو. شينتو بداو الالهة ديالهم ولا بداو Spirits. Spirits نقدروا نقولوا، كيسميوهم les kami. Les kami. Les kami باليابانيه. هاد الناس كيامنوا بانه كل حاجة عندها كامي ديالها، عندها واحد l'esprit ديالها، عندها واحد الروح ديالها كتحركها. راه كاين اكثر من 8 المليون ديال les kami تقريبا في اليابان. راه حنا غنمشيو لهادوك les plus importants وغادي نمشيو للتنصيب ديال la cosmogonie او البداية ديال الديانه، كيفاش كيشوفوا هما. ديانة قديمة بزاف، راه قدم من البوذيه، راه كانت تمايا. راه قلت لك قبل ما يجيو قبل ما يجيو الكوريين اللي كانوا اليابانيين الاصليين الاولين اللي كانوا تما في الجزيره. Donc ما غاديش نهضر بزاف على les kami الاولين لان الاسماء ديالهم صعيبة شوية باش تحفظ وصعيبه شوية باش تاناليزي. كاين des kami ديال la création، كانوا اش كيسميو هذاك le terme، يعني ما هما انثى ما هما ذكر، فيهم بجوج. تيكونوا فيهم بجوج وبقاو بيناتهم تيكريو، يعني من le néant بدات la création. هادوك les kami اشنو داروا؟ وصلنا دابا غنجيو les kami les plus importants. بداو كيديروا لينا des kami اللي عندهم des sexes، يعني هذا ذكر وهذا انثى، نقدروا نفرقوا بيناتهم باش يكثروا من les kami، en plus de ça يقدروا يعطيونا البشر. يعني هذه في la cosmogonie، في la pensée religieuse. هذاك البشر كيخصو يورشيبي دوك ال kamis باش هذوك ال kamis اللي ولدوهم يگينيو more strength. يعني الانسان خصو يعبد هذوك ال kami باش هما يگينيو more strength. باش يولوا كيديروا لهم ال offerings. عندهم priests ديالهم كيسميوهم شينجو كونو ولا شي حاجة بحال هكا. هذوك هما السمية ديال ال priests ديالهم، هما اللي كياخذوا ال offerings من عند العبيد وكيعطيوهم ال kamis. D'accord. Donc هاد le point هذا بغيت نمشي انا في le côté théologique، يعني le côté extrêmement académique. هادشي اش كيتسمى؟ هذا خليط ما بين l'animisme et le chamanisme. تقدروا تقلبوا عليهم باش ما ندخلش بزاف في les détails، تقدروا تجوجليوهم. L'animisme راه كاين في l'Afrique، وال chamanisme تقدروا تلقاوه في شرق اوروبا، تقدروا تلقاوه في Native America، دوك les Indiens. شنو فين غادي يبانوا ال chamans هذوك اللي كيقولوا السحاره؟ Yeah، ال chamanisme جاية من plutôt c'est quelqu'un qui a une connexion avec des êtres spirituels، فهمتي؟ بحال حنا هنا عندنا، حنايا عندنا نقدروا نقولوا تيقول لك الفقيه هذا راه تيعرف ولا هادي ولا كذا ولا داكشي الشوافات وهاد المسائل. هذا هي امور شوية غيبيه، يعني امور ما متعلقاش ب le monde matériel اللي حنا كنعيشو فيه. Alors شنو donc بغينا justement بغينا نمشيو لهاد le point هذا ديال le shintoïsme، l'animisme اللي فيه. L'animisme، qu'est-ce que ça veut dire؟ Ça veut dire كل حاجة animée ب un esprit، tout simplement. هذه هي الشرح ديالها مبسط. غادي نوصلوا لواحد le couple في اليابان. هاد le couple اللي très important، مهم بزاف في الديانة اليابانيه، اللي هما ايزانامي وايزاناغي. ايزانامي وايزاناغي c'est un couple اللي هما اللي غادي كريو لينا اليابان، هما اللي غادي يصنعوا اليابان carrément في la pensée، في la religion ولا في الديانة اليابانيه. كانت عندهم une lance، واحد la lance، نسيت السمية ديال هذيك la lance، غادي تعطى لهم من السما، من les cieux، غادي يخشيوها في الارض وغادي يبداو يديروا هكا وغادي يكونوا لينا. C'est de l'imaginaire، c'est de la mythologie. الا دخلنا في هادشي في les détails، فين هي la logique et cetera؟ N'essayez pas، زعما بلا ما تحاولوا تقلبوا على une logique quelconque. La création، كاع الديانات، كاع les mythologies عندهم هاد ال mythologie هادي، عندهم هاد la pensée هادي. مشينا لمصر القديمه، اليونان، الى اخره، كلشي هكا. Nordique تا هما. Voilà، plus ou moins. Donc la pensée humaine هكا شوية intrinsèque عندها هاد المسالة هادي. Donc هذاك اللعيبة ملي غيخرجوها غادي يديروا الماء، من بعد غادي يكريو the first island، هي الجزيرة الاولى، هي اليابان plus ou moins. ومن بعد شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع c'est que ايزاناغي و ايزانامي. واحد plutôt la femelle اللي هي ايزانامي. ايزانامي la femelle غادي تموت. ملي غتموت غتمشي لواحد العالم اللي هو كيتسمى العالم ديال الاموات ديالها. هاد العالم ديال الاموات ما يمكنش ليك نتايا تمشي ليه وتخرج منه سالم غانم، يعني ضروري كتطبع بشي حاجه، واخا انت un dieu، واخا انت un kami، كتقدر تمشي لذاك العالم الا متي، ولكن ما كتموتش complètement، غير كتسافر من عالم لعالم. بعدا كيتسمى عالم الارواح. عالم الارواح exactement. spiritual world. علاش ماتت؟ لانها ولدات واحد le kami ديال العافيه. هذاك ال kami ديال العافية tellement كان puissant، كان قوي، ملي خرج قتلها. ملي قتلها ماتت، مشات لتما. ايزاناغي كان ضارب مع داك ال kami ديال العافيه، طايف هو وياه وهذا. طايف هو ولدو. طايف هو ولدو، راه ولدو basically ولدو. من بعد مشى كيقلب على مراته. ملي مشى تما قالت ليه انا ما عندك ما دير بيا دابا، صافي انا تحولت. tellement عاشت في هذاك العالم que ولات هي la déesse ديال الموت، ديال la mort، ولات هي الالهة ديال الموت بالنسبة لهم، ولات هي ضروري كيخصها. قالت ليه انايا ما حيت فاش مشى شافها بخيبه وشافها بشعة وكتخلع، ما قدرش يشوف فيها، ما قدرش يهضر معاها، ما قدرش يهضر معاها، هي ما رضاتش. ملي ما رضاتش قالت لي غادي نحكم عليكم نتوما les humains، غنحكم انه غيجي عندي كل نهار 1000 واحد، 1000 بشري غادي نهبطوا لهذا العالم هذا، نهبطوا للجحيم ولا عالم الاموات. donc هنا فين بدات ديك la conception ديال la mort، ديال الشرح ديال علاش الناس تيموتوا في المخيله او في الدماغ ديال اليابانيين اللي كانوا عايشين شحال هادي. من هنا منين جات بانها هي مشات تمايا ولات تجيب les humains عندها، donc كت réclamer 1000 واحد كتجيبو كل نهار. donc c'est ça en fait، هادو c'est deux dieux importants. ولكن واخا doesn't make any sense، الا بقى كل نهار كيجي 1000 واحد راه تولي extinction. راه c'est métaphorique، فهمتي؟ c'est هادشي اللي كاين في عندهم واحد الكتاب مقدس سميتو le Kojiki. هاد le Kojiki هادشي اللي فيه، يعني فيه التعاليم ديال ال shintoïsme وفيه هاد الحكم ديال ال shintoïsme. كاين واحد الاله اخرى اللي هي مهمة بزاف، واللي هي تيقولوا بانه les empereurs ديال اليابان هابطين منها، des descendants ديالها، اللي هي اماتيراسو الالهة ديال الشمس. donc حنا plus ou moins عطيتكم un bref، نقدروا نقولوا résumé ديال ال shintoïsme و les dieux les plus importants. عاد من بعد كاينين les اش كيتسماو هذوك les esprits malfaisants، وكاين عاوتاني كاين رايتشين ديال الرعد، كاين هادو les kami les plus importants. هما اللي كيت inspirer منهم دابا ال video games، ال video games والمانغا. كاين رايدن et cetera. كاين حتى في ناروتو راه كاين بزاف ديال هذيك اماتيراسو في ناروتو black fire، black fire، eternal black fire. alright. كاين الاخر سميتو، كاين ديال القمر، كاين اله القمر، عندهم تما اله القمر. عندهم شكون اخر ثاني؟ عندهم الاله ديال البحر بطبيعة الحال بحال الديانات القديمة كاملة، عندهم الاله ديال الماء، عندهم ديال les rivières، عندهم كلشي ديال الشجار، ديال اي حاجة متعلقه بالطبيعة. كامل natural spirit. voilà natural spirit كيتسموا ال kamis. كاين الاخرين، كاين les اش كيتسموا les yokai je crois. les yokai c'est des esprits malfaisants، يعني الناس اللي تفرجوا شوية اللي عندهم مع Ghibli Studios، ملي غتمشيو تفرجوا غادي تلقاو بزاف ديال les références عندهم علاقة ب les yokai وبلي مثلا راه كاين في ناروتو كاين الكيتسوني. كيتسوني هو داك الثعلب الكبير اللي كيتحول لناروتو. كيوبي كيقولوا في كيوبي في ناروتو، ولكن راه سميتو عرفتو هذاك fox، عرفتو هذاك ال fox الكبير. voilà nine tails، هذاك c'est un esprit de la nature qui est malfaisant، بحال قلتي un démon، بحال قلتي هذيك هي démonologie ديالو، كاين الجنون ديالو. كاين حتى في The Last Airbender، داكشي ديال افاتار، ماشي افاتار الزرق، افاتار ديال الجابون، داك اللي دوك ال Airbenders اللي هذاك هو اللي الصراحة هو اللي كي expliquer مزيان le monde spirituel. راه كاين انيم، كاين فيلم، كاين série، كاين عرفتو افاتار هذاك القرع اللي عنده دهنين قطعات، oui The Last Airbender عنده داك السهم مرة كيشعل القطعات. المهم هذاك كيشرح spiritual world بواحد الطريقة entertaining. كاين عندهم واحد ال monstre، حيت هما انتما كيامنوا بدوك les monstres، عندهم عايشه قنديجه على ديك اللعبة. عندهم واحد ال monstre سميتو الكابا، كابا بحال ديك الماركة. هذا الكابا هذا هو كيكون في الوديان، هو يمكن يديه، المهم هو c'est mésoforme خونا في شكل، عنده وجه ديال البطة وعنده le corps ديال الجرانه في شكل، c'est un truc de fou. وتيكون تيعوم في دوك الوديان، ولا قربتي لشي واد ولا شي حاجة في شي وقيته خاوية وهذا بلا تيجرك تيديك تياكلك. كان تيدي الدراري الصغار كياكلهم، حتى قصص تيخلعوا بها. Donc اليابان عامرة بزاف بهاد les trucs هادو، c'est intéressant de وهما كاع هذوك ال entertaining TV shows وال movies ديالهم داخل اللي فيها هادشي. كيداخل فيها هادشي. داخل bien sûr. فيها. بحال ديال داك سميتو مارفل، Shang-Chi. ولكن Shang-Chi واخا هكاك، je pense c'est pas 100%، c'est pas 100% japonais. كاين شوية ديال taoïsme، كاين c'est chinois aussi، c'est asiatique en général. حتى هما كي exprimer inspiré بزاف من كي كاع الديانات الاسيويه. ولكن ال shintoïsme c'est intéressant، علاش؟ لانه قديم من داكشي الاخر كامل، داكشي علاش كيبقى ال subject of studies اللي وكبير، c'est très large، واخا الجزر تما صغيرة حيت معزولين شويه. Donc ce qui fait que كاين كتقدر تطلع le nord كتلقاهم كي worship وكيقدسوا des kami اكثر من هذوك اللي في ال south ولا اكثر، voilà. ولا كتلقى شي بلاصة اللي more religious فيها الشينتو اكثر من ال bouddhisme et cetera. فاش دخل ال bouddhisme تخلط مع الشينتو، داروا واحد المدرسة كونوها comme quoi الحكام ديال ال shintoïsme ما يمشيوش، يبقاو دوك القصص ويبقى الكتاب اللي هو الكوجيكي، كاين كتب اخرى حتى هي. ولكن ال bouddhisme فاش دخل اسس المدرسه. ال bouddhisme كنعرفوا ديال سيدارتا غوتاما اللي جا من نيبال. ولكن انت انتشر اكثر من الشينتو. لا، انتشر، c'est normal. علاش؟ لانه c'est عنده علاقة حتى بالطبيعة ديالهم هما هذوك الاسيويين، لا الطبيعة ديال personal traits ديالهم، فين كابرين، هذاك l'environnement et cetera، فهمتي؟ هما they seek ديك ال peace of mind، فهمتي؟ they always seek، زعما شكون اللي ما تيبغيهاش، فهمتي؟ plus ou moins. ولكن دخلات مع الثقافة ديالهم، que ce soit بطريقة حبيه peaceful ولا بالحرب ولا ولكن حنا كنقولوا كيف عندنا واحد سميتو كنقراو حنا في la fac، كيتسمى ال cultural studies. Cultural studies هي واحد الدراسات اللي كدار اللي كتحاول زعما تحلل هادشي ديال الثقافات، ولا كيفاش واحد مجموعة ديال الناس كيفاش طبقوا هذاك الشيء ديالهم، سوا ثقافتهم سوا الديانة ديالهم، على واحد المجموعة اخرى من بلاد اخرى. هادشي اللي داروا الكوريين، هادشي الطريقة اللي داروا الكوريين كتسمى l'hégémonie. L'hégémonie كتعني زعما انا زعما راه داير براسي، زعما راه I share the same interest as you، فهمتي كيفاش قضيه؟ زعما داكشي اللي دوك ال beliefs ديالك حتى انا راه كن share يه معاك، فهمتي كيفاش قضيه؟ كندير لك خاطرك. كندير لك خاطرك حتى كنزرب عليك وما كيبقاش خاطرك، كيولي خاطري حتى انا، كيولي خاطري بزز منك، وهادشي اللي كاين. هاد القضية هي كيفاش دابا كيف ما انت شرحتي نحافظوا، كيفاش قالوا لهم حنا نحافظوا على ال beliefs ديال ال shintoïsme ديالكم، دخلوا عندنا في ال bouddhisme كذا كذا، مع الوقت ما بقاش الشينتو، بقى ال bouddhisme. بحال كيما طرا في ال christianisme تا هو في l'Europe، راه كانوا كيدخلوا، oui، في الاول y avait des croisades، كانوا تيقول لك لا راه غادي نجيو ونهزو السيف ونتقاتلوا. Après شافوها بان ما مسلكاش ولقاو يعني ردود فعل، لقاو مقاومه، بداو plus ou moins تيديروا du syncrétisme، يعني تيخلطوا ما بين les traditions ولا التقاليد اللي كاينه في ديك المنطقة déjà، وكيخليو المسيحية ت intégrer وتشوف. شوية بشويه. Voilà، باش ما طيحش في les contradictions، باش ما طيحش les contradictions. Conflicts. Voilà، كتاخذ مثلا شي عيد مثلا كان عند l'empire romain ولا شي حاجه، كتحاول كاع داكشي اللي شوية فيه خايب بالنسبة للديانه المسيحية تحيدو وتخلي داك العيد symboliser، تزيد فيه شي لعيبات بحال Saint-Valentin، بحال هاد المسائل ديال، فهمتيني، هادشي ديال ال Pasqua، ديال les Pâques، هادشي كله، Beltane، شنو اخر كاين، Samhain اللي هو هالوين، هادشي c'est païen، هادشي اصلا يعني يعود لديانات قديمة اللي هي ديانات polythéistes، ودخل في هذه المساله. ولكن بشوية بشوية كدات هذيك اللي بغيت نشرح لهم انا على l'hégémonie ديال same interest as you، ولكن راه they are not the same. لا، exactly، it's not the same. راه كتفو you are fooling someone باش ندخل بشوية عليها، حيت it's the only way. باش ما ندخلوش في brutal war، نبداو ندخلوا في Brutal war راه كاينه، غير هو باش كتمين. ولكن غتكثر منها الا بقيتي، الا جيتي من ماشي بحال مثلا درتي هذا ال système ديال l'hégémonie. حنا مثلا كنهضروا على هادشي ديال Japan مثلا، افتراضا كون دخلوا، كون بغاو يدخلوا ال bouddhisme بالحرب، وما راه تحاربوا معاهم. راه حنا كنهضروا على توكوغاوا اياسو اللي رجع الشغل، اللي كمل التوحيد ديال الجابون، راه مشى راه تحارب مع ال Koreans، وال Koreans تحالفوا مع ال Chinese. علاش؟ حيت هو اصلا ال aim ديالو ما كانوش الكوريين، ما كانوش. دابا المشكل فين؟ كان سميتو ال aim ديالو هو China. دابا نقول لك المشكل فين كاين، c'est que ال bouddhisme ما خصش يكون فيه كاع ال warfare. ولكن كاين ال warfare. هذا هو المشكل. ولكن راه كاين ال warfare. راه المشكل كبير، لان ال bouddhisme اصلا راه ماشي كون ما كانش فيه ال warfare سميتو كاع ما يتعلم لا واحد ال martial القضيه. arts. اي، ولكن ضروري ما انا تدافع على ال martial نفسك. arts ماشي ضروري ما warfare. تدافع على نفسك. ولكن ماشي هذيك الدرجة عاوتاني. لا، ضروري ما تدافع على c'est discipline. ولا discipline، ولكن اصلا راه كتستعملها when it's needed. فهمتي؟ وما كايناش ديك العقلية ديال الاحتلال باش تكون لا واضح. كتستعمل الدفاع عن النفس. voilà. راه داكشي علاش كاع ال martial arts دابا اللي كتشوف مثلا تايكواندو وكذا راه كتلقى معلقين banners. هادشي راه ماشي باش تحقر على عباد الله، هادشي راه باش voilà. تدافع على راسك. غير هو نمشيو لواحد المساله، ال bouddhisme اصلا هو راه ماشي ديانه اي ولا الديانة من بعد، ولكن هي فلسفة ديال الحياه، فلسفة spirituelle، c'est philosophie spirituelle. خرجت من ال hindouisme plus ou moins. oui، خرجت من ال hindouisme لان بوذا الاول كان بوذي، كان هندوسي، كان هندوسي، كان كيتابع الديانة الهندوسيه. حيت في ال hindouisme غتمشي غتلقى فيشنو عنده des réincarnations، عنده اله ديال ال hindouisme، عنده بزاف ديال المرات كيجي بحال شي رسول، وتيقولوا هما الهندوس تيقول لك لا راه بوذا واحد من هذوك اللي كيجيو، يعني راه تابع لينا حتى حنا، داخل عندنا. ال bouddhisme راه داخل حتى في الهندوسيه وداخل في الشينطو، فهمتي؟ وغتمشي لل taoïsme في الصين وغتلقاه، فهمتي؟ فين ما مشيتي غتلقاه. علاش؟ because it's a way of life، يعني طريقه ديال العيش، يعني طريقه ديال التامل في الحياه. ولا ولات كت worship بوحدها. voilà، c'est un courant spirituel philosophique، ماشي ديانه. علاش؟ لان ما فيهاش شي اله ولا الهه. bouddhisme ماشي polythéiste، ما فيهش كما قلنا قبيلة في ال shintoïsme les kami ديال الرعد، الكامي ديال je sais pas quoi، فهمتيني؟ اماتيراسو، ايزاناغي، ايزانامي، هادو شي حوايج اللي في تلقاه كاع religions هادشي راه ماشي. لا، ولكن ال bouddhisme ما فيهش. donc ال bouddhisme c'est pas une religion اللي فيها داك ال worship like there is a god out there. No, Buddhism it's a way of life, c'est spiritualité اللي انت كتجلس مع راسك كتامل علاش حنا في هذه الحياه، كاين ال pain، شنو خصني ندير، نحيد les désirs ديالي، ندير la méditation et cetera. تيامنوا ب la réincarnation، Dhammapada، c'est un très grand sujet، ما بغيتش ندخل فيه دابا ال bouddhisme، فهمتي؟ مرة اخرى ان شاء الله. اليابان، oui ان شاء الله مرة اخرى ندير شي بودكاست على ال bouddhisme وعلى على ال religions. voilà، وعلى الديانات. donc هاد الديانات الاسيوية بطبيعة الحال. donc هاد le point، هاد المفترق هذا، اسمح لي قصدي هاد المفترق راه هو اللي مهم، خصنا نعرفوا نفرقوا ما بين انه، حيت كيقول لك انا هذاك الشيء كيشوف اصنام تيقول لك راه تيعبدوا شوف ربهم هكذا، alors هذاك c'est une représentation symbolique ديال واحد. لا، هو ماشي كيعبدها، هو راه غير c'est sacré. لا، هي مقدسة، ولكن ماشي كي worship. voilà، راه c'est ça، هادشي اللي بغينا نوصلو، هادشي اللي بغينا نفهمو للناس. بحال واحد كتلقاه كيسمي في الهند مع بقرة ولا شي حاجة، كيقول لك واحد كيقول لك هذاك ربهم كنديروها كفته. اي لا، دابا البقرة باش نوضحوا هذا الامر هذا، في الهندوسية البقرة كان كيركب عليها راما كاين واحد. لا، ما all animals اللي ساعدوا ولا ايداو هذاك سميتو ديالهم كيقدسوهم. voilà، دابا راما كان عنده اصدقاء حيوانات، هادوك الاصدقاء حيوانات مقدسة، يعني ما كتقاش، يعني عندها واحد الموضع sacré، ولكن عندهم des dieux كيتعبدوا. غانيش كيتعبد، شيفا كيتعبد، براما الى اخره، فيشنو الالهة ديالهم، حتى عندهم des femmes bien sûr، des déesses، بارفاتي. المهم حنا ما نتعمقوش في هادشي، ولكن لا، حتى انا واش هادو الهه، يعني الهه ديال الهندوس باقا لدابا كتعبد. الشينطو عندهم حتى هما des kami ديالهم اللي باقا دابا كتعبد. ال bouddhisme ما فيهش هاد المسالة. لا، الشينطو ما بقاش. لا، الشينطو باقي الشينطو راه باقي اصاحبي دابا. oui، that's surprising. باقي الشينطو اصاحبي. ال shintoïsme كاين في اليابان. ال shintoïsme à la base راه هو la base culturelle ديال اليابان دابا. ولكن ماشي بحال ال Christianity وال bouddhisme. لا، كاين هو اللي كثر هو. ابا oui شريف، عندهم نسبه ديال les athéistes، عندهم واحد النسبة معينة ديال الناس اللي ملحدين ما كيامنوش. ولكن على حسب ما شفت 2019 دايرين statistics قال لك ال bouddhisme انتشر. دابا هما كياخذوا على عين الاعتبار ان ال bouddhisme دخل وسط ال shintoïsme، ولاو تيقولوا صافي le shintoïsme n'existe pas، كيحسبوه معاه. لا، راه le shintoïsme قبل من ال bouddhisme. ال bouddhisme c'est un courant spirituel ولا كيتعتبر من بعد الديانة. الدارمابادا، ملي كنقولوا حنا الدارمابادا la roue du temps، واحد الانسان دابا مثلا درتي شي حوايج خايبة في الحياة ديالك، خايبة ما فيها ما يتشاف، ومتي حرقوك ومشيتي، فهمتي؟ انت un esprit، انت موكش، هذاك الجسم ديالك راه غير هازك، c'est un vestale، باش ال spirit ديالك تمشي، ال spirit ديالك كيطلع كي ascender. donc انت داك ال spirit ديالك فاش تمشي، شنو الهدف؟ شنو الهدف كاع في البوذية؟ انك ما ترجعش. هما كيامنوا ب la réincarnation، تيقول لك الا درتي حوايج خايبة في حياتك وما درتيش الخير غتريانكارنا في شي، نفس ال concept اللي كاين في شي الهندوسيه. ضفدع ولا شي. je sais pas انا شي شي جرانة. تخربيقه، ولا غيعاود ريانكارنيك نيت في بنادم اخر، ولكن غيعطيك واحد الكارما خايبه، فهمتي، واحد الحياة شوية مكرفسه مبهدله، فهمتي. donc انت the way of your life انت اللي كتختارو، انت اللي كتحددو en se basant sur des principes ديال هذيك الفلسفة الدينيه. الدينية. يعني واحد الفلسفة الروحية plus ou moins، ما نقولوش دين، فهمتي. دين باش تقول دين religion فيها واحد الحوايج اللي abstraites، فيها واحد les divinités، فهمتي اش بغيت نوصل لك. في la théologie c'est comme ça ديال la définition. بحال ال monothéisme مثلا، حنايا عندنا الديانات الثلاثه، والمغرب بلد يعني la quasi-majorité الناس كلها راها مسلمه، عندك اله واحد، لا اله الا الله محمد رسول الله، يعني اله يعني الله سبحانه وتعالى، يعني ما كاينش فيها التزعزع، ما كاينش فيها. ملي كتدخل مثلا كتمشي عند الاسيويين وكذا باق تيقول لك لا راه انا كنشوف l'univers هكا، كنشوفو هكا كذا. وصلت الديانة الاسلامية تما plus ou moins، ولكن ما دخلاتش ما تغلغلاتش بواحد الطريقة كبيره. donc مشات لماليزيا ومشات ماليزيا واندونيسيا راه تلقاهم مسلمين، ما غتلقاش البوذية وما غتلقاش كذا باق. ولكن الا طلعتي ما حد كطلع الشمال، حتى في الهند كتمشي كتلقى المسلمين، واخا حتى الهند راه كتلقى كاين مسلمين. لا ولكن تما كاين في واحد المنطقة في الهند، وكاين في الصين، وكاين في ماليزيا وجنوب شرق اسيا، فهمتي. اليابان ما فيهاش الاسلام، كوريا ما فيهاش الاسلام. لتحت في الضواحي اللي قرب من القارة الاسترالية فيها منتشر فيها الاسلام. ها انت فهمت، اللي قراب من الهند، هذوك راه قراب من الهند، راه من الهند دوز ليهم، ولكن باش توصل اليابان c'est un peu compliqué، فهمتي. اليابان déjà كانت اليابان اصلا كانت منعزله على العالم، فهمتي، دائما منعزله على العالم. غير باش تلقاها بعدا، حتى غير باش تلقاها، غير باش تلقاها خاصك شي شنو، فهمتي. بحال الامريكيتين انت تلقاها راه 1400 وشي حاجة، كريستوف كولومب، فاسكو دي غاما والروينه، واخا راه دازوا لها les Vikings. حتى هو دار ايديولوجي. voilà c'est normal غيدير ايديولوجي، فهمتي. donc هذه هي التفريقه، هذه هو خص الانسان يعرف يفرق ما بين هذه المسائل. بوذيه c'est une voie spirituelle، ما فيهاش les divinités، c'est pas vraiment une religion dans un sens absolu. ولكن الهندوسية ديانة فيها اسس دينية الى اخره، فيها الهه. وال shintoïsme كذلك، ال shintoïsme كاين في اليابان باقي كاين. دابا كتمشي مثلا لكيوتو ولا لطوكيو كتلقاها، عرفتي ديك اللعيبة اللي دايرة هكا temples ولا شنو، كتقدر تلقاه غير في la nature، كتكون كدور غير حدا الشجرة، كتلقى داك الورد الاحمر ولا كذا، كتلقى c'est même pas un temple، كتلقى نسيت السمية ديالها، راه هي كتلقى التصويره ديالها راه غنديروها هنايا، كتلقى oui بحال واحد البوابة، واحد ال gate، ولكن it's not really a gate، ما كتحلهاش، هي محلولة. ملي كتدخل تما كتلقى واحد ال pont، كتلقى واحد ال pont، واحد اللعيبة، وتقدر تلقى واحد ال river صغير ديال من التحت، وتقدر شوف تقدر تلقى واحد statue صغير. لا غنقول لك statue واحد بالحجر، عرفت statue راه كتريبريزونتي واحد الكامل، فيها سميتو peu importe، oui فيها داك زعما l'identifiant ديال هذاك الكامي شكون هو، مكتوبة باللغة ديالو Japanese، بالهيراغانا ولا كاتاكانا ولا. donc ملي كتدخل تمايا صافي دخلتي لل domaine ديال واحد الكامي، oui دخلتي لواحد البلاصة sacrée. نجيو les traditions باش نختموا هذا البودكاست الجميل. traditions، les traditions، حنا les traditions عندهم علاقة بالدين، صافي نقاد عندهم علاقة بالدين، عندهم المهم هما c'est des gens puisque راه هما جزر في البحر، يعني راه كركش الحوت، السوشي ودوك les plats ديالهم، ديك ال poké ودوك اللعيبات اللي كيديروهم بالروطال وب voilà بالروز وبال saumon وبداك اللعيبات. الروز bien sûr لانه الارض ديالهم عندهم داك ال ressource، عندك الروز والحوت، الروز والحوت هما number 1 resource اللي كيخرجوا. وعندك سميت الشراب ديالهم الساكي، حتى هو راه كتصايب من الروز. الساكي هو خمر la base ديالو من الروز، تيصايبوه هو اللي كانوا تيشربوه تيضربوا به السكر. دابا راه كاين في شوغون، ردوا البال راه تفرجتوا فيه راه غادي تلقاوه. كاينه كبه ديالو خاصة بحال اتاي، لان عندهم جميع انواع الاتاي، كل كبه ديال اتاي عندها تقاليد ديالها وعندها des coutumes ديالها، عندها طريقه ديالها، وكتعلمها، كتدخل كتمشي تتعلم عند un maître. ملي كتدخل لشي دار الا بغيتي تكون مثلا concubine ديال عند شي واحد شي palace ولا شي حاجة كيعلموه هذيك الامور. bah oui كتكون responsable على. ما نساوش حتى الديور كيفاش دايرين. كتدخل للدار عندهم واحد l'hygiène، وهما عندهم واحد العلاقة بالنظافة اللي sacrée. ماشي بحال الهنود. الطرق كيفاش مبنية هي طرق واحد الطريقة كيستعملوها في البني اللي ساهله، ما كتاخذش الوقت بزاف، حيت علاش عندهم هما الكوارث الطبيعية بزاف باش يبدلوا دغيا. باش دغيا داكشي كيعاودوا يمشيو كيعاودوا يبنيو في بلاصة اخرى. عندهم الخشب كيتحل داكشي الخشب وال papier كيتحل بحال هكا، كيتحل بحال هاد اللعيبات كتجر، ماشي ما كاينش باب كتحل ولا لعيبات. الباب كيكون غير في ال gate على برا for protection، كتلقى واحد ال gate ديال الحجر ولا شي لعيبة صافي، فيها باب ديال الخشب كتحلو، عاد ديك الساعة كتلقى كاع الغرف. الرجالة ديالهم اليابان les hommes ديالهم عندهم واحد les coutumes تا هما خاصين، عندهم واحد المستوى ديال الاحترام، ils sont très masculins على حساب، على عاوتاني داك اللي سميتو الاحترام على حساب ال niveau social ديالو، statut social ديالو. لا ولكن en général كاين واحد الاحترام متبادل ديال كيما بغيتي تكون، ماشي هذاك الاحترام راه قريب للتقديس، هذاك الاحترام قريب للتقديس. والعيالات واحد ال loyalty، واحد الشرف، واحد ال dignity، واحد سميتو داكشي طالع حتى ال plafond. بزاف عندهم داكشي، هما يكنون احتراما كبيرا للانسان، وعندهم العيالات ديالهم très féminines، لا في المشية voilà extrêmement douces، وداك الشيء ملي كتمشى كدير رجل قدام رجل، ما كتمشاش هكا، ما كتبداش ديرها، ما كتبداش ديرها. عندهم المشية كيتعلموها من الصغر ديالها، كتعلم كيفاش تمشي، ما تمشيش ليا هكا، تمشي ليا هكا بطريقة féminine. وكيلبسوا دوك les kimonos ودوك المسائل ديالهم. donc هادو كيهزوا ديك اللعيبة، ديك الرفرافه ديال البرد. هذيك عاوتاني راه عندها واحد اللعيبة اخرى فيها احجام والاشكال والالوان و les logos، وكل حجم وكل لون وكل شحال وحده فيها دوك السنان ديك الاوراق كت représenter ال niveau social ديالك. بحال دابا مثلا ناخذ مثلا طوروناغا كتلقى عنده ديك اللعيبة مثلا فيها دوك ستة الخشبات فيها اللون ذهبية فيها اللوغو وكبيره شوية، ماشي بحال ديك اللي غادي تلقاها عند بونطارو ولا غادي تلقاها عند واش فهمتي، غتلقاها عند صغر منها حتى هي عندها فيها اللوغو ديال ال clan ديالو، ولكن غتلقاها ماشي بحال هذيك، ماشي majestic as much as هذيك اللي عند طوروناغا، اللي هو اللورد، اللي هو chief clan ديال كل واحد يعرف بلاصتو. هذيك اللعيبة. او بالنسبة للبنات كل وحده عندها وحده، كاين اللي وحده كت représenter concubines، وحده كت représenter دوك اللي في الدريات tea house، ماشي بغيتش نقول ال whore house حيت هو tea house اكثر من whore house، whore house زعما whore house نترجموها دار الدعاره، دار الدعاره، بائعه الهواء، سير على الله. كيشربوا اتاي اكثر ما كيديروا السكس وداك الشيء. المهم كاين العلاقة ديالهم مع الموت، العلاقة ديالهم مع الموت، يعني ما كيشوفوش الموت انها شي نهاية، ماشي عائق، لا ماشي عائق، ما كتخلعهمش اصاحبي. راه هو الخطير هو انه شي حاجة ما عجباتوش كذا تيديرها، تيقول انا وما كيرضاوش شي حاجة تقتلهم قبل ما هما يقتلوا راسهم، حيت الشرف ديالهم كيضيع. الا كان شي واحد مثلا في شي حرب غادي يقتلك ما خصكش تخليه يقتلك، خصك تقتل راسك وما يقتلك. الا عرفتي راسك صافي مابقاش حلول كذا باك seppuku، وشي واحد من ال bloodline ديالك كيقطع لك راسك، هذه راه غتشوفوها حتى هي في الشوكان. داكشي علاش كاميكاز كانوا عندهم في الحرب العالمية الثانية، كانوا كيمشيو في الطيارات باك كيدخلوا في كيموت عادي، sacrifier راسهم من اجل اليابان. donc عندهم واحد العلاقة مع الموت conviviale، يعني الموت خوهم وخوه دري عشير، ما كيخلعناش، شي حاجة عادية، شي حاجة فهمتي. Je crois qu'on a fait le tour, ça fait plaisir. الله يحفظك moi aussi. ونتلاقاو في شي مناسبة قادمة، شي بودكاست مبارك واحد اخر ان شاء الله. الله تهلا لي فراسك عشير، نتقاشاو نمشيو نقصيو. هورا.